السلام عليكم. السلام. شلونك كرار؟ الله يحفظك. طبعا تحياتنا السلطان الشرجي. تحياتنا له. ومنوعات عربية هادي ظاهر. تحياتنا له. ويوسف محمد الربيعي. تحياتنا له. تحياتنا لهم كلهم. كرار، اعطينا علاج الصرع. رمضان كريم علينا وعليكم اجمعين ان شاء الله. اعطينا علاج الصرع. علاج الصرع. وي. الصرع اللي بالظهر، اللي بالراس، اللي بالرقبه. اعطينا يا اسد الصرع هذا اللي لك. الصرع وقبل. ايه. القشور مال رقي. وبعد. والقشور مال رمان. وبعد. وتجيب طماطة. طماطة؟ خايسة. وتخبطهم مع بعض. ايه. تحط فوقاه عسل. بعد. وهذا اللي هنا. شنو العرق؟ ايه. يصير هنا ايه. ملح. ملح وعرق. وبعد. ويعني تحط هواية اشياء، اي نوع انت تحطه، بس تكون الوصفة يعني تصير بالاخير بيضة. اعطينا علاج السرطان. تشربون الحمد لله والشكر. تبغى علاج السرطان. 100 سنة. ها؟ علاج السرطان. علاج السرطان يعني عنده انواع. اعطينا يعني. اكو سرطان، اكو سرطان، يعني السرطان. لا، اعطينا علاجه شنو؟ العلاج ماله والله يعني شو اسمه الدهن. دهن زيت؟ لا يا اخوي، وين رحت؟ الدهن مال السيارات. دهن حر، دهن السيارات، ايه. ايه. ويا البنزين ويا الغاز ويا النفط، وتدير نسويه. وتشربهن. وتشربهم، وان شاء الله بعد 6000 سنة وتطيب. زين، انت شنو هم دكتور باعشاب؟ اي. اعطينا يعني وصفه مال اعشاب، مثلا واحد راسه يوجعه. راسه يوجع، هاي مع راسه يوجع هاي انكلتين بوكسين ان شاء الله يطيب. ايوه، واذا جاهل بس راويه شيء. زين، اذا مسخن. اذا مسخن. ايه. والله. شو تحط له؟ اشعل يمه نار. نار؟ نار. وبعد. صوبه، ان شاء الله ياخذ له فد يومين ثلاثة ويطيب. واذا واحد مثلا بلاعيمه توجعه. ببره. شنو ابره؟ ابره. تبز ابره؟ نبز هنا. تضرب. بالدماغ. دماغه. ايه. أقول لك كرار. بلاعيم هنا. جتنا طلب يقول ديتشي بيض يقولون. اوه، هي هاي ما حد يقدر يحلها. نمونة اي بيض شنو؟ الديتشي بيض. اي بيض، حتى لو اقول لك باليوم يبيض ست بيضات. والدجاجه؟ بيضتين. والله. زين، احكينا عن اخوك من كانت عنده الدراجة. يوم من انقلب بيها. انقلب بيها. حكينا يعني شلون انقلب؟ السياحة. ايه. لقيته تريلة. ايه. تريلة البعد ماله 50 متر طول مالها. ايه. لقيته. ايه. هي فاتت منها وهو فات منها، ولوفت شوية ومن ورا التايرات اللي ورا زقطنا، طيرنا 60,000 متر. انقلب يعني مات لو بعده؟ لا، الحمد لله والشكر، ما بي شي، بس تكسر وطلعت روحه من خشمه، يعني الحمد لله والشكر. الله يساعده. الدماغ ماله طبعا صار ثلاثة. بس لا انشق جسمه يعني. الحمد لله والشكر، ما صار بشي، بس رجلين اثنيناتين. قصوه. رجلين شموها. مات لو بعده؟ الحمد لله والشكر ميت. يعني شلون تقول طلع زين؟ يعني عادي. يا يابا، اخوي غيره. اي والله. زين. واحد من جيراننا. ايه. هم ماتيش جاي يشغله باسكل. ايه. دي شنو؟ بهبهان. لا. شنو؟ بلبل. بلبل. ويجيك ويشمره. طاح. طاح بالبنزين بالمشروع. اي والله، والحمد لله والشكر، هسه توفى. الله يرحمه. سلامات، ما بي شي، بس راسه صار ثلاث انصاص. ايه. وجسمه صار 7000 وذرة مال لحم. كلام، حكينا على ابو ذريج او ابو ذريق مال الطيور، شلون يروح؟ ابو ذريق. ايه. ابو ذريق مال الطيور. ايه. هاي طبعا الطير لازم توكله خبز. خبز يابس؟ خبز يابس. وبعد. يعني علاج من اي مرض الخبز يابس. اي والله، يعني اكو طير مرات يسوف، يعني شلون نعرف الطير مسوف؟ شلون؟ من رقبته. تكسرها؟ من الوجه، اذا انكسرت مسوف، واذا ما انكسرت ما مسوف. مرة ولد يريد يلوي الرقبة مال الطير ما له، هو سحبها هيجي شلون لك توصل 6 امتار وما انشلعت. والحمد لله والشكر، الطير هسه. 6000 بيضة جوا. يلا مشكور كروري. حبيبي الله يخليك. طلعت منين؟